السلام عليكم. اليوم نروح الولاية تاع تلمسان لنقف على الأشغال تاع الحديقة الجديدة في بلدية المنصورة، واللي الآن تم التجهيز نتاع هذه الحديقة اللي يعني تقوم بالدور تاعها في الترفيه نتاع الشباب والعائلات في إذن بلدية المنصورة بولاية تلمسان. خليكم تتابعوا الفيديو حول هذه الحظيرة الجديدة، والسلام عليكم.